إننا جميعا سنحافظ عن سيادتنا. نحن نؤمن بحقنا في الحياة، ونحن نؤمن بحقنا في وطننا. إننا قتلنا وسوف نقاتل تحرير أراضينا التي أمسك بها الاحتلال الإسرائيلي سنة 67. إن مطلبنا في الحرب معروف، لا حاجة بنا لإعادة شرح. يأتي اليوم ونحن مرفوعة هامات، مرتفعة راياتنا، ولكن علينا أن نعرف أن المهمة لم تنتهي بعد. إلى الأمام. لازم نبني بلدنا بإيدينا، بعرقنا، بصبرنا، بتحملنا. المصريين أرادوا بجد إن هم يغيروا الواقع بتاعهم. أكتوبر 73، الإرادة والتحدي.